السلام عليكم ومرحبا بكم متتبعي الاوفياء. اليوم ان شاء الله من بعد ما لقى الاقبال كبير الفيديو ديال الجوله في المطبخ والفيديو ديال لاماش هذه الماكينه ديال الاواني. اليوم ان شاء الله بغيتو تعرفوا التدابير والتاويل ديالي كما قلتو. كنشكركم بزاف على لي كومونتير ديالكم الرائعه وكلامكم الطيب. ماشي كاع الناس عندها الامكانيه باش تشري الماكينه ديال الماعن. حنا كنا تربينا كنغسلوا الماعن في الدار عادي ماشي، ولكن اليوم ان شاء الله غنوريكم كيفاش تحصلوا على ماعن اللي مغسولين، لمعان ديال الماكينه ديال الماعن والتعقيم حتى هو ديال الماكينه ديال الماعن. الناس اللي عندهم الماكينه ديال الماعن وكما سبقت قلت هو اننا كنستعملوا الملحه في الماكينه ديال الماعن، ولكن الملحه ديال اللي خاصه بالاله بهذه بالغساله ديال الاواني. دابا نوريها لكم في الاخير، انا ما حطيتهاش. المهم اليوم باش ما نطولش عليكم غنوريكم اللي ما عندهاش الماكينه ديال الماعن وبغات تغسل الماعن بنفس ويخرجوا الماعن ديالها كيشعلوا ويخرجوا معقمين بمسائل بسيطه عندنا في البيت. عندنا هنا الملحه رائعه في التعقيم. كنا يمكن كنعرفوا بان الملحه معقم، كنا ملي كطيح لوليداتنا شي سنينه كنشيل لهم فمهم بالماء والملحه. علاش؟ باش كنعقموا لهم ديك الجرح. كاع غنعطيكم مثال زعما ما عرفتش واش غير القديد كنا كنديروا فيه الملحه. علاش كنديروا فيه الملحه؟ يعني باش ما كيتعفنش، باش كيصبر معانا. يعني الملحه معقم غزال الملحه. يعني غادي نغسلوا الماعن ديالنا بيدينا بالملحه. الصابون ديالنا اللي كنديروا ونزيدوا عليه الماء والملحه كيعطي واحد اللمعان. الماعن انا غنوريكم حتى الماعن غنغسلوهم مع بعضياتنا غتشوفوا اللمعان. انا ما كنعطيكمش شي حاجه الا وكنت مجرباها ومتاكده منها. ما غنطولش عليكم، غنوريكم هذا المحلول هذا اللي غنصاوبو. غناخذوا شي قرعه. حنا كنا سبق وتبعنا مع بعضياتنا كيفاش صاوبنا المحلول اللي صاوبنا به الثلاجه، اللي مسحنا به الثلاجه. دابا نخلي لكم فيديو ديال الثلاجه اسفل هذا الفيديو هذا. عندي هنا الملحه، جهد واحد المعلقه كبيره عامره غنديرها هنا. غناخذ واحد الغراب باش يساعدني، غندير فيه الماء، جهد واحد الكاس ديال العنبه د الماء، وغندير فيه الملحه. جهد انا قلت لكم معلقه كبيره ديال الملحه العاديه ديالنا. وغناخذ جهد واحد المعلقه ديال الصابون. ناخذ انا عندي هنا كاس، غناخذ واحد الكميه ديال الصابون، واحد 2 ولا 3 د المعالق الصابون. غنخلطهم مزيان وغنديرهم في هذه القرعه هذه، وغيولي هذا هو المحلول ديالي اللي غنبقى نغسل به الماعن ديالي. شي انا مثلا هذه عندي فيها هذه الكميه، غنزيد الماء حتى لهنا وغنزيد فيها معلقه كبيره د الملح. هانتوما شوفوا ما غيبقاش هذا خفيف، انا درته هنا باش تشوفوه كيولي بحال لزيج كيختر. هذاك الماء اللي كنزيدوه ما كيخففناش الصابون ديالنا. هانتوما شوفوا كيفاش كيولي. ندوبوا هذيك الملحه وغنديروا هنا. ما بغيتش نطول عليكم الفيديو. الصابون ديالنا اللي غنغسلوا به الماعن هو هذا. هانتوما كتشوفوا حنا غنغسلوا به الماعن مع بعضياتنا، وغتشوفوا الرغوه اللي كيعطي. واخا كنزيدوه الماء هذيك الملحه كدير له سبحان الله العظيم بحال كيولي كيختر، كتختروا. هو هذا. دابا غنشوفوا باش غادي نمسحوا مثلا الرخامه، باش نمسحوا لافابو ديال الحمام، باش غنمسحوا الروبينيات. غنعقموهم وغنعطيوهم اللمعان في نفس الوقت باش نمسحوا الدجاج. بالاضافه انا وريتكم المحلول باش كنغسلوا الثلاجه. هذا غنخليوه على جنب اللي صاوبنا. دابا غناخذوا هذا الخل العادي ديالنا اللي كنستعملوا. انا خديت حيت انا باقي عندي شويه، ها هو في القرعه، ولكن غنصاوب قدامكم شويه. ها هو واحد نص كاس ديال الخل. غنزيد قدو ديال الماء. هذا رائع عاوتاني. حتى الخل راه معقم بزاف. انا علاش ما كنديرش الخل في الماعن؟ غير على ود الريحه. الملحه كدير حتى بحال كتختر هذاك المحلول. وغندير واحد قطره الصابون، لان انا ما حاجتيش هذا يعطيني الرغوه، ما حاجتيش يعطيني الرغوه. انا غنوريكم نديرها لكم كاع في المعلقه واحد شويه بحال هكا صافي. كنا ملي كنشريو الماء الدجاج، ملي نديرو ديك سميتو الماء الدجاج، هانتوما شوفوا شحال كتعطي واحد النسبه قليله د الرغوه بحال هكا. بركه واحد قطره ولا 2.
غنزيد انا لان باقي عندي هنا هذا، يلا مسحت به الثلاجه بحال هكا صافي. هذا كافي، انا ما حاجتيش يعطيني الرغوه، ما بغيتش انا الرغوه في هذا المحلول هذا. هذا الخل بالاضافه للماء هذا كيصلح رائع هذا للتعقيم ديال هاد الاسطح هادو كما قلت لكم، الرخامات، طابله الماكله، الجاج، لي بواني، هادو الروبينيات كيعطيهم لمعان بالاضافه للتعقيم. دابا هذا عندنا محلول كنعقموا به وكنمسحوا به كما قلت، وهذا اللي فيه الماء والملحه والصابون د الماعن. واللي ما عندهاش صابون سائل بحال هكا حتى المعجون غدير واحد الكميه تحلو في الماء وتزيد عليه الملح. دابا غنتقلوا ها هما الجوج بواحد الفعاليه اللي رائعه، كنتمنى تجربوهم ويعجبوكم. وانا غنغسل معكم الماعن بهذا المحلول هذا باش تشوفوا الشكل ديالهم واللمعان اللي كيعطيو. اصلا كنشكر واحد السيده بزاف قالت في عوض الليكيد ديال الماكينه ديال الماعن نديروا الخل. فعلا عندها الصح، لان الخل حتى هو كيعطي لمعان وكيعطي تعقيم. دابا غنتقلوا لغسيل الماعن. المحلول اللي وجدناه هو هذا. قبل بعدا من المحلول طريقه واحد السيده ضحكاتني قالت لك انا قهروني غسيل الماعن اولا ما نجمعوهمش، وثانيا نفزقوهم بحال هذا. دابا مثلا هذا ديال الحليب ضروري منين نفيضوا الحليب نخلو في الكيسان، المهم اون فوا نساليو به نفزقوه باش يجينا ساهل الكيسان باش ما يتشقوش وباش ما يترسوش. نديروا شي بانيو بحال هكا ونجمعوهم فيه باش يبقاو، ومن ما نحطوش شويه هنا شويه هنا باش ما ندوخوش. اولا البقايا د الطعام ولا الازبل، انا هادو غير ما عندي الكاسكروط يعني خفاف. ملي كتكون الغدا وكيكون نجمعوا الازبل بوحدهم. انا هاد القاعده هذه فيا دائما، بانني الماس والمعالق الفراشط في هاد الغراف فاش كنغسلو ديما ملي كنهز الموس ولا سميتو كنحطو هنا باش ما داكشي ما كيدوخناش ما كيباناش كثير. هذه هي النصيحه الاولى. ونفزقوا الماعن ديما ملي نحطوا الماعن سواء غنغسلوهم سواء ما غنغسلوهمش نديروا لهم الماء باش كيجيونا ساهلين في وقت الغسيل، ما كنلقاوش داكشي زعما البقايا ديال الطعام بحال الحليب. انا هادو كان فيهم الحليب باش ما نلقاوهمش لاصق عليهم الحليب ويجيونا صعاب. ما غاديش نطول عليكم بزاف. غناخذوا الصابون اللي صاوبنا اول حاجه. بسم الله على بركه الله. هذا اللي فيه الملحه طبيعه الحال، هانتوما شوفوا كي داير. الملحه هبطات لتحت باقي. هذا من الاحسن يكون عندكم موجود حيت الملحه كتبغي وقت من طبيعه الحال باش كتذوب. هانتوما شوفوا الرغوه. بسم الله على بركه الله. نبداو عادي الغسيل. هو اصلا الكاس ملي يفزق كيسهل. انا غرضي نوريكم ملي درت له الملحه وغنغسلو اللمعان اللي غيعطي بالاضافه للتعقيم. حنا كنعرفوا ان بحال هكا كيكون فينا الرواح ولا شي حاجه كنغسلوا الكاس عادي، يعني كدوز العدوى بزاف المسائل. هانتوما دابا هادو 3 4 هذا هو الكاس الرابع. هانتوما شوفوا الرغوه كي دايره. بسم الله نغسلوا الكاس نشوفوا. وفيه ديك الملحه كتعطي بحال واحد اللزاجه. هانتوما شوفوا الكاس. كنتمنى هذا الاقتراح تجربوه ويعجبكم، نال الاعجاب ديالكم. مهم انا غادي نكمل. خصهم يتصلوا مزيان كيبقاو بحال ما عرفتش كيفاش نقول لكم. ملي غتجربوه غتردوا عليا الخبر. هانتوما المهم هذه هي النصائح بالنسبه لنا باش ما نطولش عليكم. صافي حد هنا وننتقلوا نكمل معاناتي ونتلاقاو باش نشوفوا كيفاش. اول حاجه بعدا كنخوي الشبكه عاد كنغسل الماعن. ما كنمسحش انا الماعن، غنوريكم واحد الطريقه براتيك انا غنوريها لكم وننتقلوا باش نشوفوا المحلول الاخر شنو كنصاوبوا به. دابا كملت الماعن ديالي. هانتوما صافي شفتوا. دابا صافي غنجيب دابا المحلول الثاني هذا اللي فيه الخل. شنو كندير؟ هانتوما شوفوا الرغوه الا كيبان لكم. شفتوا انا ما زدتش نهائيا، ما زدتش هذاك الشيء اللي درت حداكم. صافي ها هو كيرغي مزيان. دابا غناخذ هذا المحلول هذا ديالي بحال هاد القناه هادو نحرك بحال هاد القناه ديال هذه عندي ما كترش معكسه.
هادو ديال الجناب وداكشي ديما انا كنستعمل الشيته ديال السنان كتكون قديمه، كندير بهذا الشكل كنحكهم. هذه مثلا هذه اللي كنديروا في حتى هي غنخوي عليها شويه ديال الخل حتى هي. صافي كنصاوب هاد الجوانب وهادشي. كناخذ طورشون ديال هنا ولا حتى الحلفه تكون الا كانت نقيه، غندير فيه شويه ديال هذا الخل، كنأكد ديال الخل. غنمسح الروبيني. شوفوا يلا دوزه وحده كيبان لكمش واقيلا، هانتوما شوفوا كيعطيه واحد اللمعان رائع. انا في الاخر غنهز هذه الكاميرا وغندورها لكم على هذا الشيء كله اللي مسحته. حتى من الزليج انا نسيت ما قلت لكم قبيله، الزليج حتى هو كيعطي واحد اللمعان رائع بلا ما نستعملوا ديك لي برودوي شيميك وديك اولا كيكون بواحد الاثمنه مرتفعه، ثانيا كيكون زعما كيضر باليدين وكيضر بالصحه. صافي انا غنشلل باش ما نطولش عليكم ونوريكم هذا الشيء ونوريكم كيفاش كنشف الماعن. صافي انا كملت. هانتوما شوفوا الخل على لمعان كيعطي، نتوما شوفوا الروبيني. كنتمنى تجربوه، وعاد رانا بالزربه دابا. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو ديال اليوم، هذا الاقتراح يفيدكم بالنسبه للماعن. ها هما. اما بالنسبه انا للتنشاف فاش كنبغي نشف الماعن هاكي كندير لهم بحال هكا بهذا الشكل. كناخذ واحد، هادو هما اللي حيدت باش غسلت هادو. دابا ملي غادي ندخل عاوتاني الكوزينه هادو صافي غنلقاهم ناشفين، غندخلهم المكان ديالهم، وهادوك عاوتاني غنحطهم هنا وصافي. هانتوما كتشوفوا هاد جوج كيسان ما مغسولينش بالملحه. انا غنجيب لكم واحد الكيسان اللي عاد غسلتهم لان ما كانش هذاك المحلول سلالي، عاد دابا صاوبته حيت انا عرفتو عندي الماكينه ديال الماعن يعني ما كنستعملوش بزاف. هادو شي حد عاد غسلهم قبيله. انا غنجيب لكم الكاس الاخر. هانتوما زيدوا شوفوا مع بعضياتنا. شوفوا الفرق واضح وباين ما بين الكيسان بجوج. دابا ما بقى هانتوما باين الا نقول لكم السلام عليكم، وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم كباقي الفيديوهات الاخرين وتستافدوا منه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نسيت ما وريتكمش الملحه اللي كنديروا في لا ماشين غيسيل، هي هذه كتكون هذه ديالها الحبيبات ديالها كيكونوا كبار. ها هي شفتوها، هذه بقى عندي مسدوده. هذه هي الملحه اللي كنستعملوا في الماكينه ديال الماعن باش كتعطينا ديك اللمعان وديك التعقيم للماعن ديالنا. دابا الى اللقاء فيديو قادم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.